بمتحف الشمع بجبيل تعرفت أنا على تاريخ لبنان، من جبران خليل جبران لميخائيل نعيمة، لحقبة الانتداب الفرنسي، لمساجين قلعة رشيا، صباح، وديع الصافي، والأسماء كبرى كثيرة. كنا نجي برحلات بالمدرسة نبرم ونتفرج ونطلع، بدنا نلمسهم تنشوف من شو مصنوعين هالأشخاص.